السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. عودة الغرفة النوم إزميرالدا خوتنا من جديد، وتفضلوا معنا. كما راكم تشوفوا فيها غرفة النوم هذه فيها عندك trois portes coulissantes خوتي، يعني حاجة شابة ما شاء الله. وكما رانا واعدينكم ان شاء الله toujours نتحسنوا يعني في الاتقان تاعنا، و la carcasse تاعها يعني bois rouge كما نقولوا حنايا. فيها ثلاث ابواب منزلقه خوتنا، يعني coulissantes. عندك فيها ال LED هنا خاوتنا، فيها deux spots الفوقا كما راكم تشوفوا فيها، يعني حاجة ما شاء الله bien finie. les spots الفوق، ال LED في الوسط خاوتنا، finition تاعها ما شاء الله خاوتي bien finie. L'incision في الزجاج خاوتنا، حاجة ما شاء الله. كما وعدناكم اثاث ثقة خاوتنا، صحة و finition. بسم الله خاوتنا، داخل عندك فيها quatre étagères، حب يقول خمسة دفات، finition تاعها ما شاء الله. ال milieu تاعها خاوتنا فيه la tringle، la tringle تاعك لداخل خاوتنا فيها لي تسع، حاجة bien finie ما شاء الله. رايه تاعها importation خاوتنا. وال côté اللي من على اليمين خاوتنا، واش كاين على اليسار كاين على اليمين. Quatre étagères، خمسة دفات، côté تاعها داخل فيه 65. و le lit تاعها خاوتنا تفضلوا معنا فيه 1.60 sur 1.90، يعني حاجة ما شاء الله للداخل خاوتي. ومن الفوق من ال tête de lit لل pouf تاعها خوتنا عندك فيه métrage 2 مترات و40. Coffret تاعها هاوليك خوتنا، capitonnage تاعو كاع في l'antitache. تفضلوا معايا خوتي، درنا لها ال LED لداخل، يعني bien fini ما شاء الله. دوكا نقعدو مع table de nuit خاوتنا. Table de nuit تاعها هايديك، تفضلوا معنا خاوتنا. فيها قاعدة زجاجية، finition تاعها ما شاء الله. Tiroir تاعها داخل bien fini كيما راكم تشوفوا فيه. عندك فيها ال LED هنا، يعني حاجة شابة ما شاء الله. قعدوا معنا نزيدو وفاس تاعها خاوتي اللي فيها trois tiroirs، واحد زوج ثلاثة. نقعدو toujours مع secret خاوتنا هاولي، فيها قاعدة زجاجية خاوتي، finition تاعها ما شاء الله. ال design تاع المراية تاعها coiffeuse فيها ال خاوتي، كان bien fini ما شاء الله. كنتو مع la chambre ازميرالدا خاوتنا، وكيما نقولوا حنايا السعر تاعها تواسي 13 المليون و800. وعندنا pack promotion راكم عارفينو، فيه matelas D 30 sommier coffret porte-manteau pouf زوج مخايط ومسند. خاوتنا قعدوا معنا راح نوريكم النظرة الليلية تاعها خوتي، اتفضلوا. خوتنا هذه هي la chambre ازميرالدا كيما كنتو تشوفوا فيها، يعني دوكا رانا في النظرة تاعها الليلية خوتنا. اللي النظرة الليلية تاعها خوتنا بزاف شابه ما شاء الله، كيما نقول لك فيها deux spots الفوق خوتي كيما راكم تشوفوا. عندك فيها ال LED في الباب، فيها رصاصة هنايا خوتنا في الباب ثانيك، يعني حاجة bien finie ما شاء الله، قوة قوة ولا اروع. وعندك في les tables de nuit خوتنا، تفضلوا هاوليك بزاف شباب، finition تاعها ما شاء الله خوتنا. النظرة الليلية تاعها بزاف واعرة، فيها رصاصة ف le lit كيما راكم تشوفوا فيه. La chambre هذه خاوتنا ما شاء الله ازميرالدا خاوتنا، la somme تاعها تواسي 13 مليون و800 بال transport montage 48 ولاية. صحاب المالي نجيبوها لكم من المالي ماشي مشكل خاوتنا. مرحبا بكم، اثاث ثقة toujours في خدمتكم. Les j'aime les commentaires و les abonnés، وكما يقول لك ال pack راكم تعرفوا خاوتنا، sommier coffret matelas D 30 porte-manteau pouf زوج مخايل ومسند. ب 3 ملايين خاوتنا. حاب يقول تسقام لك 16800، transport montage gratuit من عند اثاث ثقه، ومرحبا بكم في اي وقت. اثاث ثقة تشكركم خاوتنا، مرحبا بكم عندنا الحانوت. وكما يقول لك يعني les j'aime، les commentaires و les abonnés ما تنساوش خوتي، وبارك الله فيكم ويعطيكم الصحه. السلام عليكم.